خليني اقول لك ان انت لو عايز تزود مشاهداتك وعايز تزود مشتركينك وبطريقه مضمونه بنسبه 100%، وكمان مش كده وبس، انت ممكن ان انت توسع القاعده الجماهيريه بتاعه القناه بتاعتك بشكل كبير جدا. ركز معايا في الفيديو ده جدا، لان هقول لك على خطوه. الخطوه دي انت لو عرفت ان انت تعملها وعرفت ان انت تستفيد منها وعرفت ان انت تستغلها بالشكل المظبوط، اتاكد ان انت هتلاقي عندك زياده في المشتركين، اتاكد ان انت هتلاقي عندك زياده في عدد المشاهدات في قناتك، اتاكد ان انت القاعده الجماهيريه بتاعتك بدل ما هي ضيقه او بدل لسه ما هي ما توسعتش بالشكل الكامل، لا هتلاقي عندك توسيع في القاعده الجماهيريه بتاعتك. ومش كده وبس، لا انت كمان هتظهر مع المنافس بتاعك في نفس مجالك اللي هم بيقدموا نفس المحتوى بتاعك، اللي هو منشئ المحتوى بمعنى اصح المنافس اللي هو منشئ المحتوى اللي بيقدم نفس مجالك او بيقدم نفس المحتوى بتاعك على يوتيوب. ايه الميزه دي؟ الميزه دي بكل بساطه هي ميزه التعاون. ايه هي ميزه التعاون؟ حد سمع قبل كده عن ميزه التعاون؟ في كتير جدا من منشئين المحتوى هتلاقيهم سمعوا عن ميزه التعاون، وفي برضه كتير جدا من منشئين المحتوى اللي ممكن لسه بادئين ما يسمعوش عن ميزه التعاون. تعالوا كده بكل بساطه بس ندي مثال وبعد كده نبدا نشرح الموضوع فيه ايه. دلوقتي انا مثلا الفيديو ده اللي انا عملته اللي هو زياده المشاهدات بمقدار 4 اضعاف بالدليل. الفيديو ده انا كنت عامله على القناه بتاعتي، وفي نفس الوقت الفيديو ده انا كنت متعاون فيه مع قناه المتوحد فكره. طب يعني ايه كنت متعاون فيه مع قناه المتوحد فكره؟ اللي هو بمعنى اصح انا عملت فكره الفيديو، وبعد ما عملت فكره الفيديو انا لما جيت اصور الفيديو انا اتكلمت عن قناه المتوحد فكره في الفيديو بتاعي، وهو برده نفس الكلام لما جاء عمل الفيديو كان نفس فكره الفيديو، وبرده راح متكلم عن قناه هشام نوفل في الفيديو بتاعه. اصبح ان انا كده انا وهو، انا عملت ايه انا وهو، هو كده ربط ما بين جمهوري وجمهوره، وانا ربطت ما بين الجمهور بتاعي والجمهور بتاعه، وده في حد ذاته تعاون ما بين منشئين المحتوى. انا دلوقتي مثلا صاحب قناه تعليميه وليا مثلا علاقه مع منشئ محتوى ما في نفس المجال بتاعي، بس القناه بتاعته اعلى مثلا مني في المشتركين واعلى مني في القاعده الجماهيريه واعلى مني كمان في المشاهدات. ايه اللي يمنع ان انا دلوقتي مثلا ان انا اتعاون مع منشئ المحتوى ده لو انا ليا مثلا تواصل معاه؟ ايه اللي يمنع ان انا اعمل تواصل معاه او ان احنا نعمل دوتو احنا الاثنين مع بعض في نفس الوقت كده؟ احنا عملنا حلقه ربط. ايه حلقه الربط اللي انا مثلا عملتها ما بيني وما بين يوسف؟ ان انا عملت فكره الفيديو هو وعمل نفس فكره الفيديو. اصبح كده ان الافكار بتاعه الفيديوهات هي يعني بمعنى صح فكره الفيديو بتاعه هو فكره الفيديو بتاعي، كده الفكرتين واحده. نيجي بقى للحاجه الثانيه والحاجه المهمه، ان هو في القناه بتاعته لما جاء اتكلم عني اصبح كده الناس اللي مهتميه بالمحتوى التعليمي اللي بتتفرج عليه هم كده اصبحوا ان هم هيدخلوا على قناه هشام نوفل عشان برضه يتفرجوا على القناه، وفي نفس الوقت هم لو اقتنعوا بطريقه التقديم واقتنعوا بالمحتوى واقتنعوا باللي انا بقوله واقتنعوا باللي انا بعمله وفهموا مني، هم كده كده هيشتركوا عندي. وحلقه الربط اللي اتعملت كمان مش ان هو جاب سيرتي في الفيديو وانا جبت سيرته في الفيديو، هو عمل من ضمن العوامل ان حلقه الربط كمان اللي اتعملت ان هو عمل نفس فكره الفيديو اللي انا عامله. فاصبح ان احنا كده اليوتيوب لما يجي يقترح القناه سواء بتاعته او بتاعتي انا هقترح عنده وهو هيقترح عندي، لان الافكار متشابهه بنفس ممكن يعني بنفس فكره العنوان او بنفس الكلمات المفتاحيه او بنفس حتى فكره الفيديو، او بس كل واحد طبعا بيبقى بطريقه تقديمه وكل واحد بيبقى بالاسلوب بتاعه وكل واحد بيبقى باسلوب تصويره. فاحنا لما نبقى احنا الاثنين افكارنا واحده فكده اليوتيوب يبدا ان هو يقترح القناه بتاعته عندي وانا اقترح كمان عندي، فكده احنا بنعمل توسيع للقاعده الجماهيريه. فانت ممكن ايه اللي يمنع ان انت مثلا لو انت قناه طبخ، ايه اللي يمنع ان انت تروحي مثلا لمنشئه محتوى حاسه ان هي مثلا كبيره عنك في المجال او عندها قاعده جماهيريه اكبر منك وتعملوا انتوا الاثنين تعاون مع بعض، ما فيهاش اي حاجه. طب مثلا انا ويوسف او انا مثلا في محافظه وهو في محافظه ثانيه خالص وقدرنا ان احنا نعمل تعاون مع بعض، ما فيش اي مشكله خالص. ان هو عمل فيديو من عنده وانا عملت فيديو من عندي، وهو اتكلم عني وانا اتكلمت عنه. في ناس بقى الدنيا ممكن ان هي تبقى متسهله عليهم شويه ويبقوا هما الاثنين مثلا في محافظه واحده، ممكن ان هما يصوروا فيديوهات هما الاثنين مع بعض، او بمعنى اصح يجتمعوا مثلا في مكان او يجتمعوا في الاستوديو بتاعهم او ايا من كان ويبداوا ان هما يصوروا فيديوهات مع بعض، ويبقى في جزء على قناه الشخص ده ويبقى في جزء تاني على قناه الشخص ده، وفي نفس الوقت برضه هما كده عملوا تعاون. فاصبح كده الناس لما تيجي تشوف الفيديو او المشاهدين لما يجوا يشوفوا الفيديو هما كده عرفوا ان في منشئ محتوى تاني بيقدم نفس الحاجه اللي بيقدمها منشئ المحتوى اللي هو متابعه. فاصبح ان هو لو راح اتفرج عليه واقتنع باللي هو بيعمله واقتنع باللي هو بيقدمه وفي نفس الوقت اقتنع باسلوبه واقتنع بالشخص ذات نفسه، هو كده اجباري هيبدا ان هو يشترك في قناته. والناس اللي عند منشئ المحتوى الكبير ده هيبداوا ان هم يروحوا لمنشئ المحتوى التاني، واصبح كده كمان ان انت كسبت مشتركين واصبح ان انت كده كسبت كمان عدد مشاهدات. طيب هل في اسلوب تاني لاسلوب التعاون؟ في اسلوب تاني لاسلوب التعاون. انت ممكن ان انت تعمل بث مباشر مشترك ما بينك وما بين منشئ المحتوى الاخر ده، ان انتوا تعملوا انتوا الاثنين تعملوا بث مباشر، تطلعوا انتوا الاثنين تتكلموا في بث مباشر، تطلعوا انتوا الاثنين تعملوا تعاون في البث المباشر ده، بحيث برضو انت الجمهور بتاعك هيروح له وهو الجمهور بتاعه هيجي لك، وبرضو انت كده تبقى عملت تعاون. وفي طريقه تانيه برضو للتعاون انت ممكن تعملها وتستغلها بشكل كويس جدا، وهي عن طريق المنتدى. بس خلي بالكم انا مش بتكلم عن طريق المنتدى اللي هو بيبقى اللي هو تبادل المنتديات، لا
هي القصه مش كده خالص. لا، هي فكره المنتدى ان برضه ممكن منشئ محتوى كبير يدعم منشئ محتوى صغير من خلال ان هو يدعم قناته على المنتدى، او بمعنى اصح اللي هو يرفع له فيديو على المنتدى. وفي نفس الوقت منشئ المحتوى ده لو الجمهور بتاعه شاف الشخص ده وحب طريقته وحب اسلوبه، هيروح برضه كده كده هيشترك عنده بدون اي تفكير. ففي اساليب كتيره جدا للتعاون، بس في حاجه بقى انا حابب ان انا اوضحها وحاجه حابب ان انا اقولها، ودي الحاجه اللي انا كنت اتكلمت فيها قبل كده، ودي اللي احنا هنفهمها في الفيديو برضه بتاع النهارده. ان احنا بنتكلم على ميزه التعاون، بس ميزه التعاون ما ينفعش ان هي تتعامل غير مع منشئ المحتوى اللي من نفس مجالك او من نفس محتواك. يعني بمعنى اصح انا ويوسف احنا الاثنين دعمنا بعضينا لان احنا الاثنين في نفس المحتوى، هو بيقدم محتوى تعليمي وانا بقدم محتوى تعليمي، فاحنا كده الاثنين خلاص احنا كده اصبح ان الاثنين محتوانا واحد، فهو دعمني وانا دعمته فقدرنا ان احنا ندعم بعض. لكن انت حضرتك مثلا ما تكونيش قناه طبخ وتروحي مثلا تعملي دعم عند قناه تعليميه، الموضوع ده مش هيحصل اطلاقا، لان انت مش هتستفادي منه باي حاجه خالص. حضرتك مثلا ما تكونيش قناه طبخ وتيجي تروحي عامله دعم عند قناه جيمنج، الموضوع ده برده ما ينفعش اطلاقا، لان انت مش هتستفادي برده منه بحاجه. ان الجمهور اللي عنده هو مهتم بمحتوى الجيمنج، هو مش مهتم خالص بمحتوى الطبخ، فالجمهور اللي عنده مش هيفيدك باي حاجه اطلاقا. ونفس الكلام برده ما ينفعش ان انا اكون مثلا منشئ محتوى بقدم محتوى مراجعه موبايلات واجي اروح اعمل مثلا دعم عند قناه طبخ، او ان انا اطلب ان انا اعمل تعاون عند قناه طبخ. لا، ما هو برده مش هينفع، لان الجمهورين مختلفين. الجمهور اللي مهتم بمحتوى مراجعه الموبايلات غير الجمهور اللي مهتم بمحتوى الطبخ، الجمهور المهتم بالمحتوى التعليمي غير الجمهور المهتم بمحتوى الجيمنج. ففهمتوا الفكره ماشيه ازاي؟ ان انت لازم لو حاول ان انت لما تيجي تعمل تعاون مع شخص، او حاول ان انت لما تيجي تعمل تعاون مع منشئ محتوى، لازم يبقى منشئ المحتوى في نفس مجالك. ما ينفعش ان انت تعمل عند منشئ محتوى مش في نفس مجالك، لان ولا جمهورك هيفيده ولا جمهوره هيفيدك، وهتبقوا انتوا الاثنين كده ما كسبتوش اي حاجه اطلاقا من ميزه التعاون دي. فالميزه دي ميزه كويسه جدا لو قدرت ان انت تستغلها وقدرت ان انت تعملها بالشكل المظبوط وقدرت ان انت تعملها بالشكل الصحيح، هتستفاد منها باكبر استفاده ممكنه. خصوصا كمان الوضع هيبقى احسن شويه في حاله ان انت لو عرفت ان انت تعمل التعاون ده مع شخص، ان انتوا تظهروا انتوا الاثنين مع بعض في نفس الفيديو، سواء مثلا في بث مباشر او سواء مثلا ان انت تروح مثلا تصور معاه او هو يجي لك وتصوروا مع بعضيكم. الموضوع ده برضه هيتستفاد منه بشكل كبير قوي، لان زي ما قلت من شويه الجمهور هيبدا يتعرف على منشئ المحتوى الثاني، وجمهورك هيبدا برضه ان هو يتعرف على منشئ المحتوى اللي انت بتصور معاه، وبكده وانت عملتوا التعاون مع بعضيكم انتوا الاثنين، والجمهور بتاعك راح له والجمهور بتاعه جالك. فلو قدرت ان انت تستغل الميزه دي وعرفت ان انت تستغلها بالشكل المظبوط وبالشكل الصحيح، هتلاقي عندك زياده في المشتركين، هتلاقي عندك زياده في عدد المشاهدات، وزي ما قلت برضو من شويه هتبدا ان انت اليوتيوب يقترحك على نفس الناس اللي هي مهتميه بالمحتوى بتاعك. ده غير كمان ان اليوتيوب لما يلاقي حاجه شبه كده ويلاقي ان الجمهور ان في قناتين مثلا الجمهور بتاعهم واحد، هو بيبدا ان هو يوسع القاعده الجماهيريه بحيث ان هو يقترحهم على نفس الناس اللي مهتميه بنفس المحتوى ده، بنفس المشاهد اللي هو مهتم بالمحتوى ده. عشان كده قبل كده انا لما جيت اتكلمت عن التخصص في المحتوى، ان انت ما تبقاش عشوائي، ما ينفعش ان انت مثلا تكون قناه تعليميه وفي نفس الوقت بتقدم فلوجات وفي نفس الوقت بتقدم مراجعات موبايلات وفي نفس الوقت ان انت بتقدم محتوى جيمنج. ما ينفعش ان انت تجمع بين كل المحتويات دي على قناه واحده، الكلام ده مستحيل اطلاقا. حاول ان انت تكون متخصص في المحتوى عشان على الاقل اليوتيوب لما يجي يقترحك يعرف يقترحك على مين، او يعرف بمعنى اصح ان هو يقترحك على الناس اللي هي مهتميه بنفس المحتوى بتاعك، ويقدر ان هو يقترحك في المكان المظبوط ويقدر ان هو يقترحك في المكان الصح. عشان كده انت لازم تبقى متخصص في المحتوى، ما تبقاش متضارب، ما تبقاش عشوائي في المحتوى بتاعك. حاول ان انت تبقى متخصص فيه عشان اليوتيوب يبدا يقترحك. وفي حاله كمان ان انت لو حبيت تعمل تعاون مع منشئ محتوى تاني، تقدر ان انت تعمل معاه تعاون بدون اي مشكله على الاطلاق. فكده اصبح ان المكسب اتنين بمعنى اصح، المكسب من اليوتيوب ذات نفسه ان هو هيوسع القاعده الجماهيريه ويقترح على ناس اكتر، وفي نفس الوقت المكسب من الجمهور ان جمهورك هيروح له وجمهوره هيجي لك. هو ده كان الفيديو بتاع النهارده اللي انا حبيت ان انا اعرفك فيه الميزه دي. حاول ان انت تستفيد بيها، حاول ان انت تستغلها بشكل مظبوط، وهتلاحظ الفرق في القناه نفسها. لو عندك بقى استفسار او عندك اي سؤال اكتب لي تحت في الكومنتات وهرد عليك. لايك وشير وسبسكرايبك واي لينك التواصل الاجتماعي الخاص بيا للتواصل معايا هتلاقوه تحت في الديسكربشن. اشوفكم في الفيديو الجاي. سلام.